السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نهضروا على نكملوا الشابيتر ديال لي نومبر كومبلكس ونهضروا على فورميل دو موافر. سوا ان نومبر كومبلكس نسميوه زد اي تيتكتب على شكل ار اي فوا كوسينوس تيتا اي بلس اي سينوس تيتا اي. لنفرض ان اي كتساوي عندنا جوج، كتساوي عندنا نقولو واحد جوج، يعني غنحسبو زد ان فوا زد دو شنو كتساوي؟ كتساوي لنا ار ان فوا ار دو مضروبة في كوسينوس تيتا ان بلس اي سينوس تيتا ان مضروبة في كوسينوس تيتا دو بلس اي سينوس تيتا دو. هادشي شنو غادي يعطينا؟ ار ان فوا ار دو، نجمعو لا بارتي ريال بوحدها هي كوسينوس تيتا ان فوا كوسينوس تيتا دو موان اي فوا اي هي موان زان، غتبقى لنا سينوس تيتا ان فوا سينوس تيتا دو. هادي البارتي ريال. البارتي ايماجينير شنو تعطينا؟ بلس اي عامل اي سينوس تيتا مضروبة في كوس هي تعطينا سينوس تيتا دو فوا كوسينوس سينوس تيتا ان باردون فوا كوسينوس تيتا دو بلس كوسينوس تيتا ان فوا سينوس تيتا دو. هذه هي لا بارتي ايماجينير. وحنا كنعرفو بلي نعاودو نكتبو ار ان فوا ار دو، حنا كنعرفو بلي كوس كوس موان سين سين هي الكوس، يعني تكون عندنا كوس ديال الجمع ديال لي زونغل اللي عندنا تيتا ان بلس تيتا دو، و سين كوس كوس سين هي سينوس ديال الجمع ديال الاخر. اذا عندنا بلس اي سينوس تيتا ان بلس تيتا دو. لنفرض دابا عندنا اي غادا من واحد جوج حتى الان، غنحسبو البرودوي ديال زد ان فوا زد دو فوا جوسكا زد ان. شنو عندنا؟ غتعطينا هي البرودوي ديال لي ار، غناخدو واحد الكونستانت كا ايكال ان جوسكا ان، وغنديرو ار دو كا مضروبة في كوسينوس عندنا هنا تيتا ان بلس تيتا دو بلس جوسكا تيتا ان بلس اي سينوس تيتا ان بلس جوسكا تيتا ان. ولا خدينا حالة خاصة كيكولي غنعتبرو بلي لي زد ان ايكالا زد دو ايكالا زد ان. هادشي شنو يعطينا؟ يعني زد على بويسونس ان ايكالا ار على بويسونس ان ياك مضروبة في كوسينوس. هنا عندنا تيتا غنزيدو على راسها ان مرة، يعني ان تيتا بلس اي سينوس ان تيتا. هادشي شنو كيساوي لينا؟ كيساوي لنا هي ار على بويسونس ان فوا كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا على بويسونس ان. يعني كنستنتجو بلي كوسينوس ان تيتا بلس اي سينوس ان تيتا شنو كيساوي؟ كيساوي كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا الكل على بويسونس ان. وهذه اللي كاتب بالحمر هي لا فورميل
demoivre. Et on a les relations cosinus θ égale exponentielle I θ plus exponentielle moins I θ sur 2. Et sinus θ égale exponentielle I θ moins exponentielle moins I θ sur 2i. هادو هما اللي تنسميوهم sont les formules de Euler. هاد لي فورميل دو Euler غادي نحتاجهم في اللينياريزاسيون، هما اللي مبنية عليهم اللينياريزاسيون ديال الكوسينوس والسينوس θ et sinus à la puissance n eta en utilisant les formules de Euler. شنو تعطينا؟ عندنا لا فورميل الاولى cosinus θ égale exponentielle I θ plus exponentielle moins I θ sur 2. يعني هذه غادي نديرو لها على بويسونس n، اذا حتى هادشي كامل نديرو ليه على بويسونس n. شنو غادي يعطينا؟ نخرجو هاد جوج غتعطينا 1 sur 2 à la puissance n fois exponentielle I θ plus exponentielle moins I θ à la puissance n. وبالنسبة للسينوس حتى هو عندنا سينوس θ هو exponentielle I θ moins exponentielle moins I θ sur 2i. حتى هو نفس القضية، غنديرو هنا على بويسونس n وهنا على بويسونس n. شنو تعطينا؟ 1 sur 2i à la puissance n exponentielle I θ moins exponentielle moins I θ à la puissance n.